عسلامة الناس الكل. باش نعملوا اليوم مع بعضنا بات بريزي. بات بريزي هي نستعملوها في لي طارت جينيرالمون لي كيش، دونك كيكو سوا باش تعملوا بها مالح ولا حلو. تجي للزوز، ما تحبوا تعملوا طارت سالي ولا طارت سكري، زوز يجيو البات هذه معناتها تجي. باش نقول لكم دونك شنو باش نستحقوا لها. باش نستحقوا فرينه اللي هي 200 غرام. لهنا عندنا زبده 125 غرام، لازمها تكون هكا مقصوصه طرف صغار. الزبده تنفسر لكم بعد علاش. 30 غرام حليب بارد زاده، كل شيء بارد لازم يكون. الزبده لازمها تكون بارده تخرجوا اخر دقيقه. انا حتى الفرينه بويسك توا الدنيا سخونه والدار سخونه بردتها في الكونجيلاتور قبل ما باش نستعملها. دونك الفرينه زاده نبردوها. تحبوا الريسيت نتاعكم تطلع لكم بنينه، لازم لي انغريديون نتاعكم كلهم يكونوا باردين. باهي لهنا 3 غرامات حكيت ربع مغرفه نتاع قهوه ملح، يطلعوا 3 غرامات، واصفر عظمه. اول حاجه باش نبداو بها ناخذ الفرينه نتاعنا هي بارده كيما قلت لكم بردتها قبل. علاش نبردوا لي زانغريديون نتاعنا؟ خاطر البات بريزي باش تطلع لكم هكا تتقرمش هكا وفيها الاسبي اون ديغي فويتي، لازمها تكون كل شيء لازم يكون بارد. الزبده علاش لازمها تكون كوبي اون كوب هكا؟ على خاطر البات بريزي ما تحبش ياسر العجنان، دونك لازم نحط الملح. وتو باش نبدا نخدم فيها بالسياسه. دونك نديرو هكا. هذاك علاش قلت لكم لازمها تكون مقصوصه اون كوب باش ما نعجنوهاش ياسر، خاطر كان باش تحطوا مقصوصه بالكبير معناتها الزبده باش تصيرنا نخدموها اكثر وهي ما تحبش ياسر العجنان. جوست لازمنا هكا نخلطوا الزبده بالفرينه حتى يولي لنا معناتها كي السابلي، معناتها جونغ هكا كي التكستور نتاعو كرمل. دونك جوست نحلوا الفرينه مع الزبده كهو غير ما نعجنوا. دونك تسحقش، حتى تحبوا تعملوه بروبوت نجموا، ما تسحقش روبوت هكا بيديكم سا سفي تري بيان. تو كل شيء تخلط. باش نزيدو اصفر العظمه والحليب البارد اللي هما 30 مليلتر، فريمون شويه بالكل راهو مش برشا. وتلموا البات نتاعكم حتى تتلم غير ما تعجنوا. شوفوا مانيش قاعده نعجن، جوست نلم فيها، ما لازمهاش تتعجن. باش نحطها على البلان طرافاي نتاعي اسهل، ونلمها على البلان طرافاي. جوست تلموها غير ما نعجنوها. دوما ما تراو اون بول معناتها كي سي فورمي كهو تقصوا عليها. فوالا البات نتاعنا تلمت. تو باش نغلفها ونحطها مينيموم نصيف ساعه في الفريجيدير. اونتر طون انا باش نحضر الفارس نتاعي. دونك نوريكم شو باش نعملوا. ومادام هي ارتاحت باش نحطها في الكونجيلاتور. هنا نجموا تحطوها في الفريجيدير. لهنا خديت بابي سيلوفان كيما تشوفوا، غلفها بالكدا 30 مينوت وفري. باهي توا لهنا عندي 5 كعبات كورجيت نظفتهم وامورهم مريقله، بصله ونص. لهنا حطيت في مقله شويه زيت وشويه زبده. وباش نقص توا البصل ولي كورجيت نتاعي باش نخليهم على الغاز قبل باش نحطوهم قبل ما باش نحضروا الفارس نتاعنا. دونك نذبلوهم شويه، ما طيبوهمش برشا، فريمون لازم بريزيرف مع لا تيكستور نتاعهم، مش حاطين يذوبوا، ما تخليوهمش حتى يذوبوا. البصل تنجموا تحطوه قبل، باش نحط البصل قبل انا نذبلو شويه، ومن بعد نخلط عليه لي كورجيت ما فيهمش روح. دونك كان باش تخليهم برشا وقت راه باش يذبلوا برشا، واحنا ما حشناش بهم يذبلوا برشا، ديجا باش يدخلوا الفور دونك باش يطيبوا. باهي هذا البصل بتاعي بعد ما قصيته باش نحطو تاع الغاز يذبل لو طون اللي قصيت لي كورجيت. دونك نخلطهم عليها. كيما شفتوا البصل فريمون حطيت كونتيتي باهيه باش تجينا بنينه نعبيوها البصل. طب نقصيهم هكا. تنجموا ترابيوه الكورجيت، نجموا ترابيوهم، اما انا جو بريفير يكونوا هكا ملي يكونوا غابي.
اللي يحب يخلي القشره ينجم زاده. حاولوا قصوهم جويدين. تو البصل هذا دبلته دونك نحط لي كورجيت نتاعي فريمون مش برشا كيما قلت لكم. فينالمون زاد استعملت 4 برك خليت كعبه ظهر لي برشا دونك خليت كعبه. تو باش نفوحو باش نحط فلفل اكحل ملح شويه نواد مسكاد بفيح تنجمو تحطو تحبو عليه تنجمو تحطو ثوم. انا مانيش نفوح برشا خاطر انا ما نحبش ياسر الفاح الحكايه كيما في الكيش وكل نحسو يضيع المطعم نتاع الخضره دونك جو بريفير ديما شويه بكل فاح مش برشا. مش كل شيء راهو كي تفوح برشا يبنان مش كل شيء. ماكلتنا العربيه فما حاجات كي تتفوح تبنان اما مش كل شيء كي تفوح برشا يبنان. فما حاجات كي نفوحوهم برشا بالعكس نفسدوهم. دونك باش نزيد شويه ملح. ردوا بالكم الملح ما تنساوش احنا باش نحطوا الفرماج مالح. فلفل اكحل. نواد مسكاد مش اوبليغاتوار اللي عنده يحط اللي ما عندوش مش مشكل. دونك خلط كل تو باش نرجعهم على الغاز. باهي تو هذوما لي كورجيت والبصل كيما تراوهم تقليو باش نجي بركة هذه غسلتها مازال في الماء. نحيو الماء نجيو نحطو البصل ولي كورجيت نتاعنا لهنا باش نجيو نحطو. عندي حكه ونص سنتون باش نحطهم. نجمو حكه برك تكفي راهو اما انا خاطر عندي نص حكه محلوله دونك نحب نستعملها اما هي حكه تون تكفي. هي الحكه الثانيه نحيت لها الزيت بيان سور نتاعها. خلطوا بالكدا باش نجي توا لهنا حضرت العظم باش نزيد العظم حتى لين معناتها الميلونج راه يولي سافا. نوريكم كيفاش لازم يكون. هيك علاش حطيت 9 عظمات انا. شوف روحي قداش نستعمل منهم. نزيد العظم ونخلط. باش نزيد الفرماج تو. انا الفرماج عندي هذا موتزاريلا تنجموا تزيدوا اي نوع فرماج بيان سور تزيدوا قد ما تحبوا. انا حطيت حفنتين هكاك كبار باهيين فرماج. عندي لهنا فرماج عربي هذايا من نيجيريا خديته للجماعه في كندا باش نحط منه شويه زاد بنين برشا. بون مش برشا باش نحط هكا. نخلط الكل. زالت شايحه دونك باش نزيد العظم. زدت 3 اخرين دونك 6 الكل تو نصور 6 سافا يعني. دونك شوفوا الميلونج كيش لازم يكون مش يابس ومش جاري برشا. توا كان نص ساعه نتاعكم تعدات
دونك تمدوا البات نتاعكم تحلوها. كان مازلت ما تعديتش تستناو حتى لين تتعدى نص ساعه، ومن بعد تمدوا البات نتاعكم تحلوها. دونك لكم بعد باش نعملوا نصير ساعه تعديت. دونك خرجوا البات نتاعنا، لا نحطوا فارينه لا حتى شيء، مادام البات نتاعنا بارده ماهيش بتلصق لنا، متخافوش. دونك تو واش نديرو نحلو فيها. تنجموا كان تحبوا تحلوها قبل ومن بعد تحطوها في الفريجيدير بالبلاتو نتاعها في وسط المول، ولا تعملوا كيفي زوز تنجموا تعملوهم. بالمول اللي باش نستعملوا انا ديامتر نتاعو 20 ماهوش كبير ياسر، ونتصور البات ما تكفيش معناتها اكثر. كان باش تعملوا مول اكبر اعملوا دوبل. البات كيما تراوها ماهيش برشا. ريت كيفاش ما لصقتش، قد ما نحل فيها ما لصقتش. اول فوا حليتوها تاخدوا الموله تاخت نتاعكم تحطوها هكا فوقها، كان هكا عندكم تروف نجموا ترقعوهم مش مشكل. دو بريفيرونس ليه هو كيسيون فينيسيون، بريفيرونس تحلوها اكبر شويه، اما سي جامي معناتها عندنا بلايص فارغين هكا نرقعوهم وكهو خير من بلاش. بوغ لي بيرفكسيونيست يعاودوا من الاول جديد، ينحيو البات ويعاودوا من الاول جديد. تو تجيو بالفرقيطه هكا وتنقبوها باش ما تنفخ. لما حال احنا نحطوا الفاخس نتاعنا هكا مش تنفخ، اما كان باش طيبوها نيه ومن بعد انت باش تحطوا فوقها كريم باتيسير كان باش تعملوها للحلول حاجه. دونك نقبوها. وكان عندكم لوبيا ولا حمص ولا فما حجرك صغير يتباع سبيسيالمون لي تحت، تحطوه فوقها رز نوبه باش ما تنفخش بارتي وبارتي تقعد واطيه وبارتي عاليه. باهي تو فما استوس باش البات تقعد ايطونش وما تشربلناش الماء نتاع الفاخس نتاعنا. دونك نتوما من الاول استعملتو كيما ريتو اصفر عظمه، الابيض هذاك ما طيشوهش. دونك يجيو هكا ودهنوا بيه التخت نتاعكم. دونك ندهنوه بابيض العظمه هكاكا البات ما تشربش الماء اللي في الفاخس وما تتبلش وتقعد ديما كروسيونت وبنينه. دونك ندهنوها هكا بالكدا ابيض العظم. تو نجيو لك الفاخس اللي حضرناها صبوها هكا. تو بعد ما حطيت نقصت ركحتها بفاسون هكاكا له برشا له شويه، نجي نحط عظمه لنا باش نحط معها شويه كريم فريش ليكيد. جماعه كندا استعملت هذه، حتى اللي ما عندوش كريم فريش ليكيد عنده الاخرى نجم يستعملها. دونك باش نخلطهم زوز مع بعضهم باش نصبهم فوق الطاقه نتاعي. هذه دونك الكيش تو مازال خرجت من الفور. نحكي لكمش على البنه بنينه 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 بنينه. الباقي اللي فضل لي دونك عندي غادي بات فويتي هذيك حاضره تشري هكاكا في تشري حاضره معناتها. دونك صبيت عليها الميلونج دخلتها الفور. ما نحكي لكمش على البنه.